انا متاكد باللي كاين اللي سبق ليه يسمع بالسيلك رود، ولا على الاقل شي حاجه من التاريخ المظلم ديالو. مع الصعود ديال شعبيه العملات الرقميه، بزاف ديال الناس ولا عندهم علم بهاد الاسواق ديال الدارك ويب. وحيت السيلك رود ما بقاش كاينه، ما كاين حتى حاجه قدرت تحبس بزاف ديال المارشيات الغير قانونيه من انهم ياخذوا البلاصه ديالها. وفين ما كانت الفلوس في شي بلاصه، ديما كاينين الناس مستعدين يديروا اي حاجه على قبلها. وقليل فين كنقدروا نحيدوا الستار ونشوفوا بالضبط شنو كيوقع في الدارك ويب. ولكن اليوم هذا الشيء ولا مختلف شويه. اليوم غادي نقراو بعض الرسائل المرعبه اللي كان كيصيفطها صاحب موقع سيلك رود، ومن الطبيعي تسولوا راسكم على شنو قدر يدير هذا الشخص باش يخلي البيزنيس ديالو غادي مزيان. هاد السجلات غادي يعطيوكم فكره على البارانويا اللي كتكون في هذا النوع ديال العمليات. هاد الرسائل ما هي الا قراءه ثقيله ونظره مقلقه على الجانب المظلم ديال الانترنت. اليوم غنديروا نظره على لائحه الاغتيالات ديال سيلك رود، ودابا نرجعوا لذاك الاعتقال ديال بارون المخدرات اللي كيتسمى دويت بيرات روبرتس، اللي كيسيطر على سوق المخدرات في الانترنت. سميتو الحقيقيه روس اولبريخت، والموقع ديالو هو سيلك رود. وثائق ديال المحكمه كتقول باللي سيلك رود باعت 1.2 مليار دولار ديال المخدرات وخدمات غير قانونيه في مده اقل من 3 سنين. وكاين راي اخر كيقول باللي وكاله الامن القومي NSA كانت مشاركه في جمع الادله ضد روس اولبريخت، وما اعترفوش بهذا الشيء في المحكمه. روس اولبريخت اعترف انه هو اللي كيستعمل الاسم ديال دريد بايرت روبرتس، ولكن قال انه ما كانش متوقع الحكم القاسي اللي تعطى ليه. المحكمه قالت في القضيه ديالها انه طلب القتل ديال 6 الاشخاص غير باش يخبي الهويه ديالو. وواحد من المستخدمين ديال سيلك رود هدد باش يكشف المعلومات ديال الالاف من الزبناء. والمحققين قالوا باللي اولبريخت عرض 150 ألف دولار باش يتقتل داك الشخص. وبالنسبه للمحاكمه كاين اللي كيعتبر انها ما كانتش عادله. كاينين اللي كيشوفوا روس اولبريخت على انه الحلم الامريكي، مقاول شاف سوق جديد وتخليه. واش هادشي مختلف على البدايه ديال كوكاكولا ولا جينيرال موتورز ولا فيليب موريس؟ واش هاد الشركات ما قتلوش الزبناء ديالهم؟ هاد الشخص غير مقاول كيتبنى الرأسمالية الأمريكية. الفرق اللي بينه وبينهم هو المخدرات غير قانونية، على حسب شكون كتسول. كاينين الناس كيشوفوا روس اولبريخت اما بطل او قديس، وكاينين واحد اخرين كيشوفوه مجرم خطير. انا شخصيا ما كنشوفو لا هكا ولا هكا، ولكن قبل ما نهضروا على الرسائل خاصنا نفهموا شويه السياق ديال القصه. القضيه ديالو معروفه بزاف في الانترنت، ولكن حاجه غريبه هي ان بزاف من الفيديوهات والمقالات ما كيهضروش على هاد الرسائل. في الاخير غادي نهضروا على المحاكمه ديالو، ولكن دابا كنطلب منكم غير حاجه واحده، ما تحكموش عليه حتى تكملوا الفيديو كامل. وباش نبداو هاد القصه خاصنا نرجعوا لعام 2011. اول مره تذكر فيها موقع سيلك رود كانت في واحد فوريم، وهذه هي السميه ديالو. وهذا الشيء كان نهار 27 يناير 2011. كان واحد المستخدم سميتو التويد دار واحد الموضوع جديد وكتب فيه هاد الهضره. انا لقيت هاد الموقع سميتو سيلك رود، وهو واحد الهايدن سيرفيس ديال تور، وكيقول انه كيسمح ليك تشري وتبيع اي حاجه في الانترنت بلا ما يتعرف عليك شي واحد. انا كنخمم نشري منه، ولكن بغيت نشوف واش كاين شي واحد هنا اللي سبق له سمع بيه ولا يقدر ينصحني. انا لقيته على طريق موقع سميتو سيلك رود ووردبريس، واذا كان عندك تور براوزر كيديك للموقع الحقيقي في هذا الاونيون لينك. قولوا لي شنو كتعرفوا عليه وشنو كتظنوا. هذا البوست جاوه شي ردود قليله، ومن بعد تردم وتنسى وسط المواضيع، ولكن حيت هذه اول مره يتذكر فيها الموقع في الانترنت كامل، وحيت هو سال الكلام ديالو بقولوا لي شنو كتعرفوا عليه، بزاف ديال الناس بداو كيعتقدوا ان هذا الشيء كان غير طريقه ديال الاشهار باش يجبد الانتباه. وهذا الشيء هو اللي خلى الاف بي اي يقلبوا على شكون التويد في الحقيقه. والغريب هو ان نفس الاسم كان عنده حساب في البيتكوين تارك، اللي هو الفوريوم الرسمي ديال البيتكوين. إلا دخلتي وشفتي تاريخ المنشورات ديالو غادي تلاحظ ان هذا الشخص كان عنده عدد كبير ديال البيتكوين، ولكن اكثر منشور كان مهم هو اخر منشور دارو التويد، وكان بالتاريخ ديال 11 اكتوبر 2011 ومازال موجود حتى اليوم. هذا المنشور كيقول فيه: السلام، سمحوا لي الا كاين شي موضوع اخر لهذا النوع ديال الاعلانات ولكن ما لقيتش. انا كنقلب
على احسن واذكى واحد في مجتمع البيتكوين، يكون محترف في مجال تكنولوجيا المعلومات باش يكون هو المطور الرئيسي في واحد الشركه ناشئه ديال البيتكوين. الشخص المناسب خاصو يكون عنده على الاقل شي سنين ديال التجربه في تطوير تطبيقات الويب، وخصوصا يكون بنى تطبيقات من الصفر، ويكون فاهم ومتمكن مزيان من البرمجه اللي كتخدم بنظام الكائنات ومن هندسه البرمجيات. والتجربه في الخدمه داخل شركه ناشئه كتعتبر ميزه اضافيه، ولا على الاقل يكون شخص خدام بزاف وعنده تحفيز ذاتي ومبدع. التعويض يقدر يكون على شكل حصه في الشركه ولا راتب ولا خليط بيناتهم. الا كنتي مهتم صيفط لي الاجوبه ديالك لهذا الايميل. هذا الايميل اللي دار في داك المنشور ومعاه منشورات اخرى في الحساب ديالو هو اللي خلى الاف بي اي في الاخير يبداو يتبعوا روس في واحد التحقيق طويل. من بعد هذا الاكتشاف واحد الطرد شد في البريد كان فيه شي بطاقات تعريف مزوره وكلهم فيهم التصاور ديال روس. وملي جاو سولوا روس قدام الباب ديال دارو على هاد البطاقات المزوره قال لهم راه ماشي ديالي، واي واحد يقدر يشري هاد الشيء من الانترنت ولا من شي بلاصه بحال سيلك رود. ومن بعد هاد الواقعه بداو كيراقبوا روس اولبريخت حتى 2013، وفي ديك الوقيته المحققين السريين كانوا كيتبعوه ولقاوه في واحد المكتبه عامه في سان فرانسيسكو. وفي ديك المرحله المحققين عارفين ان البيسي ديالو كيدير تشفير راسو الى تسد، يعني الى تسد البيسي ولا خرج منه غادي يدير تشفير وما غاديش يقدروا يدخلوا ليه. وبسبب هذا المشكل كان خاصهم يشدوه والبيسي محلول قدامه. وباش يلقاو حل لهذه المشكله جوج ديال العملاء السريين داروا واحد الخطه، داروا واحد التمثيليه بحال الا هما كوبل وكيتخاصموا وحداه. هذا الشيء خلى روس يتشوش شويه ويفقد التركيز، ومن بعد روس ناض من بلاصتو في المكتبه. وفي ديك اللحظه واحد العامل اخر دخل بسرعه وخطف اللابتوب ديالو وهو باقي محلول. شدوه وهو فاتح مسجل الدخول في واحد الجزء اللي سميتو الماستر مايند سيكشن، اللي هو القسم الرئيسي ديال التخطيط ولا الواجهه الرئيسيه ديال التحكم. وزيد على هذا الشيء في الحاسوب ديالو كان داير واحد الدفتر ديال اليوميات ديالو. هاد اليوميات كانت مكتوبه من عنده هو ومخصصه بالكامل للشرح ديال كيفاش تصايب موقع سيلك رود من البدايه. دابا ملي فهمنا كيفاش تشد روس اولبريخت من طرف الفيدراليين ولا خاصنا نوصلوا لواحد النقطه رئيسيه ديال هذا الفيديو. واول حاجه خليني نعرفك على بعض الشخصيات اللي غادي يكونوا في هذه القصه. تريد بايرد روبرتس هو روس اولبريخت، وهذه اشاره للفيلم ديال برنسيس برايد. الا كنتي عارف الفيلم ديال دي برنسيس برايد غادي تدرك شحال الاسم ديال دريد بيرات روبرت ذكي، ولكن هذا الموضوع غادي نهضروا عليه من بعد. الشخصيه المواليه اللي بغيت نهضر عليها هي لوس سيدروب، اللي كانت واحده من اكبر البائعين في سيلك رود. لوس سيدروب ولات بائعه معروفه كيف ما قلت، وبنات واحد السمعه قويه بزاف قبل ما دير الاكزايت سكامين. الا ما عارف شنو هو الاكزايت سكامين فهو ببساطه ملي كتبني واحد السمعه كبيره بزاف كبائع ومن بعد كتجمع الفلوس كاملين وكتختفي وما كتكملش الطلبيات ديال الناس. قبل الرسائل اللي غادي نقراو دابا لوس سيدروب قالت بانها كانت في الحبس لمده 7 شهور، وقالت بانها عندها شريك في البيزنس هو اللي سرق ليها الحساب ديالها. دابا شوف واش هادشي ما كيبانش مشبوه. الا ما كانش هادشي كافي باش يبان مشكوك فيه، ملي رجعت لوس سيدروب للمنتديات قالت بانها حزينه حيت ضاعت ليها اي حاجه وكل شيء تسرق منها. وزيد على هادشي قالت بانها بغات غير ترجع باش يتجمد ليها الحساب القديم، وبانها عمرها ما غادي تعاود تبيع مره اخرى، وبانها غير بغات تتمنى للجميع حياه سعيده. كاينين تشابهات واضحه بين لوس سيدروب ونصاب اخر. هذا البائع المشهور كان كيتسمى توني 76، حتى هو دار الاكزايت سكام بنفس الطريقه تقريبا وبنى سمعه على مدى شهور، ومن بعد دار تخفيضات كبيره وهرب. بجوجهم كانوا من نفس المنطقه في كندا، وبجوجهم كانوا كيبيعوا نفس النوع ديال المنتوج. وزيد على هذا الشيء كامل بجوجهم كان عندهم نفس الاسلوب تقريبا في الكتابه. حتى قبل 6 سنين كانوا كيتكهنوا بانهم نفس الشخص، وبسبب انه كان نصاب في السوق توني 76 ما كانش محبوب عند روس اولبريخت، حيت النصب في الموقع ديالو كان كيضر بالسمعه ديال العلامه ديالو. خلي هذا الشيء كامل في بالك حيت غادي نحتاجوه ملي ندخلوا للرسائل. الشخصيه المواليه اللي جات الذكر ديالها في هذا السجل هي فريندلي كيميست. كان بائع ولكن قال بانه كان وسيط بين الهيلز انجلز ولوس سيدروب. طول هاد الرسائل فريندلي كيميست كان باين عليه مرعوب ومتوتر، وكيقول انه محتاج $500,000 ولا غادي يسرب اسماء ديال الالاف الزبناء ديال سيلك رود.
غادي نخلي بزاف من الرسائل تهضر بوحدها فيما يخص هاد الشخصيه، ولكن دابا نمشيو للشخصيه الاخيره. واخيرا عندنا ريد اند وايت. هاد الرسائل مفروض انهم من الهيلز انجلز. هاد الشخص واللي فريندلي كيميست مدين ليه بحوالي 700 ألف دولار. ودابا من بعد ما عطينا هاد السياق كامل، يلا ندخلوا لهاد الرسائل وحده بوحده، وغادي نعطيو تحليل مع كل رساله. من بعد ما عرفتي جميع الشخصيات نبداو.